السلام عليكم، مرحبا بكم الأولاد في القناة متاعكم زيد تكنو سكول. واللي عنده أي استفسار ينجم يكونتاكتيني على الجروب زيد تكنيك أونلاين. دونك اليوم إن شاء الله باش نكملو شابيتر نيميرو 5 amplificateur linéaire intégré. On va commencer par ce vidéo. Pour le régime saturé, on va voir le montage comparateur simple seul. باهي. أول حاجة باش نشوفوها قبل نمشيو للمونتاج والحاجات اللي تابعة الكومباراتور. Donc, ce qu'on doit savoir avant de commencer, fonctionnement d'un transistor. Donc, généralement, le comparateur simple seuil, on utilise avec un comparateur, un transistor. Donc, transistor, c'est un composant électronique. Donc, il joue le rôle de la commutation. معناتها كي لهنا في الترانزستور NPN عندي كورون جاي من الفوق يحب يتعدى الهدى. دونك كي نعدي له الكورون من هنا، دونك الكورون اللي جاي من الفوق il peut passer vers معناتها الكومبوزون نتاعنا ولا vers اللامب نتاعنا ولا الموتور نتاعنا. دونك لهنا جينيرالمون البارتي هذي باش تلقاها مربوطة avec un comparateur. كيف لهنا في السيتياسيون هذي عندي ان ترانزستور PNP. دونك عندي كورون جاي من اللوطة حب يطلع لفوق. Donc par exemple هنا عندي une lampe qu'on va alimenter ولا حاجة. اوكي دونك باش يخدم الترانزستور هذا لازم نعملو لهنا سكون ابيل ابيل دو كورون. معناتها سكون دونك جينيرالمون باش نلقى عندي لهنا une tension inférieure à 0. Par contre في الكا تاع البين NPN نلقى عندي لهنا une tension V supérieure à 0. Donc هذوما deux remarques qu'on doit retenir, qu'on doit comprendre le fonctionnement. Généralement un comparateur simple seul باش نلقاو مع les deux l'un des deux transistors هذوما ولا واحد منهم ولا زوز ساعات نلقاوهم زوز. باهي نمشيو توا نشوفو البولاريزاسيون. دونك نحاول نفهمو سي كوا لا بولاريزاسيون. شوف البولاريزاسيون هي limitation donc les deux tensions اللي باش ندخلوهم لهنا pour limiter la tension de sortie. Donc tension de sortie هذيا on va les limiter par exemple plus VCC moins VCC. Par exemple on va mettre plus 9 volts moins 9 volts. Donc هذه تسمى polarisation symétrique كيما حطينا من الفوق كيما حطينا من اللوطة. polarisation symétrique. ساعات نلقاوها لهنا بلوس par exemple plus 12 منين نلقاوها مربوطة بالماس. دونك هذه تسمى polarisation asymétrique. باهي أهم حاجة لهنا في ال في ال في الكومباراتور سامبل سو هي الفي دي. أهم حاجة هي الفي دي واللعب الكل في الريجيم ساتوري هي على الفي دي من الموان للبلوس. دونك لهنا من الموان للبلوس. دونك تو باش نشوفو كارactéristique دو transfert. باش ناخدو un petit exemple qu'on va le traiter comme exemple de référence. Donc في l'exemple هذا باش نشوفو برشا حاجات. إذا كان تحب تفض مشاكلك مع الكومباراتور سامبل سوي الحوايجات الصغار اللي باش نوريهملك لهنا tu dois le retenir par cœur. باهي قلنا لهنا أهم حاجة في الريجيم ساتوري هي الفي دي. دونك الفي دي l'équation تاعها هي V plus moins V moins V plus moins V moins. هذه هي V moins وهذه هي V plus. كي نعوضو كل واحدة بالفالور نتاعها تولي V plus هي V x و V moins هي V غير. باهي اش باش نعملو احنا جينيرالمون باش نعطيك الدخل اللي لازمك تدخلها ولازمك تحفظها. شوف تجي لهنا تحط في دي
كان في دي supérieur à 0 السورتي تاخد ديما الفالور ماكسيمال في البولاريزاسيون لهنا هكا معناتها تاخد بلوس 9 فولت ونجيو لهنا نعوضو باش نفهمو بعد كان عندي ترساج متاع كورب نعوضو لي فالور هذوما لي زونتيتي هذوما مون في غيف supérieur à 0 اش معناتها لهنا معناتها سي في اكس supérieur à في ريف دونك اش تعطيني لهنا دونك في اس ايكال بلوس 9 فولت نفس الشيء باش نعملو مع الفي دي inférieur à 0 donc Vs égale à moins VCC نعوضو لهنا Vx moins Vref inférieur à 0 donc Vx strictement inférieur à Vref باهي نمشيو توا نعملو زوز حاجات من أكثر الحوايج اللي تجي في الباك من أكثر الحوايج اللي تقلق التلميذ اللي هما شنوا دونك لهنا باش نشوفو سكون أبيل كاركتيرستيك دو ترانسفير Vs en fonction de Vx كيما في l'exemple اللي كنا نشوفو فيه دونك لهنا كان جاني كيستيون كيما هذا دونك عندي Vs لهنا en fonction de Vx لهنا دونك لهنا ديما على الفي دونك هو الليميتاسيون نتاع السورتي نتاعي entre plus VCC et moins VCC معناتها entre plus 9 فولت et moins 9 et moins 9 فولت باهي دونك شنو اللي دونك عندي انا زوج حاجات هاو شنو تحصلت كي خدمت الديمارش هذي اللي قلت لكم لازمكم تحاولوا باش تحفظوا ولا باش تمرنوا عليه برشا دونك شنو نلقى في اكس سوبيريور ا في ريف وشنو نلقى في اكس انفيريور ا في ريف دونك في الزون هذي كل دونك في ريف هي هذه في ريف قال لي ايكال 3 فولت ناخذ un exemple قال لك on donne la courbe de variation de Vx complétez les courbes de variation de Vref sachant que Vref égale à 3 volts et Vs لهنا عطاها لنا الكورب هذه الزرقاء دونك احنا باش نعملو كاركترستيك دون ترانسفير وبعدها نجيو نعملو تراساج هذي باهي لاحظوا لهنا في الزون هذي كل واش عندي لهنا في اكس انفيريور ا في ريف دونك كي ترجعوا الفوق وقت اللي في اكس انفيريور ا في ريف واش عندي لهنا قلنا في ايكال موان 9 فولت وفي الزون هذي كل عندك في اكس سوبيريور ا في ريف تعطيك لهنا تعطيك في اس ايكال بلوس 9 فولت ولهنا دونك هذي سكون ابيل فونكسيون كاركترستيك دو ترانسفير نجيو تو في التراساج نتاع الكورب باش نخدمو بنفس اللوجيك شوف هنا عندي الكورب الزرقاء هذه هي في اكس اوكي باهي نجيو احنا توا نصورو في ريف donc c'est une tension contenue fixe c'est une tension fixe contenue de valeur égale à 3 فولت باهي باش نحاولو نطبقو الديمارش قلت لكم راه الخدمه الكل بالديمارش هذا اللي عطيتوكم الفوق شوف لهنا توصل لهنا هكا باهي في الزون هذي كيف اني لهنا الفي اكس بارابور في ريف تاخو اي فالور من هنا مثلا باش ناخو لهنا هكا ناخو فالور لهنا هكا ناخو فالور لهنا باغ اكزومبل باش ناخو 1.5 1.5 فولت دونك 1.5 فولت اصغر من الفي ريف دونك اوتوماتيكمون الفي اس باش تاخو في الزون هذي باش نطلع الفوق لهنا باش تاخو موان في سي سي اللي هي موان 9 فولت دونك هنا عندنا موان 9 فولت باهي دونك ناخذو المسطرة ونجيو لهنا نصورو موان 9 فولت دونك في الزون هذيا نجي لهنا هكا نعمل موان 9 فولت كيف لهنا هكا كيف زاد موان 9 فولت هنا كيف موان 9 فولت هنا كيف موان 9 فولت نمشي للزون الثانية اللي عملناها بالبلوسية اللي هي الزون هذيا دونك لهنا كيف اني في اكس بارابور في ريف دونك اكبر دونك لهنا باش نجي باش تاخد بلوس
دونك هذا parmi les questions اللي كل عام أجي في الباك. دونك أنا في بالي باش نعمل فيديو هذا وباش نعمل معاه دوز ابليكاسيون. دونك باش ما نطولش عليكم باش نخليه توا يوفل هنا جيست باش نعملكم ان بتي رابيل على الباسكول ريس، خاطر دي طون زون طون تجي مع لي مونتاج هذوما نعمل بتي رابيل وبعد نهبط مع هذا دو كوريكسيون تاع دو زيكزرسيس باك. دونك في الباسكول ريس دونك باش نعمل بتي رابيل شنو نقول. شوف bascule RS parmi les bascules les plus simples. Quel est un titre في S égale à 1? Donc si S égale à 1, automatiquement le باش تلقى 1. Le cube باش تاخو 1. اوكي باهي كي تعطيه توا S بعد ما تعطيه 1 تجي لهنا باش تنحي الفالور هذيا باش تعطيه S égale à 0. دونك هذي باش تقعد في الان باش تعمل سكون ابيل ميموريزاسيون اللي هو لهنا هو البارتي هذي هنا. دونك هذا يتسمى شوف من هنا لهنا في ليتاب الاولى عملنا اونكلونشمون. باهي خلينا نعاودوها البارتي هذي ساعة باش نفهموها بالبي. دونك اش قلنا الاس هو اللي يخدم الكو والار هو اللي يطفي الكو. دونك هذه ما تهزرليش الكو بار هي الكومبلومون تاع الكو. باهي دونك بديت نبداو لهنا باش نبداو احنا باش جوست نفسرلكم البارتي هذي. نبداو بالهنا بهذوما الساعة واضحين اللي هو لونكلونشمون والديكلونشمون تاع الباسكول. باهي شوف لهنا عندك الكيو واخدة زيرو وانت جيت الار عطيتها 1 والاس عطيتها زيرو. دونك باش يصير لهنا باش يصير سكون ابيل ديكلونشمون. ديكلونشمون معناتها باش تطفيه لهنا هذه باش تولي عندك زيرو في صورتي كو هنا ايكالا زيرو. جيت هذه عطيتها هي كانت في الان باش نحطك لهنا كو ان موان 1 ايكالا 1. جيت لهنا هذه عطيتها زيرو وهذه عطيتها 1. دونك اوتوماتيكمون هذه كانت تشعل باش تطفى ولا كانت تخدم في حاجه باش تطفى. باهي نشوفو توا سيتوياسيون اخرى. دونك باش نفسخ هذوما نشوف توا لونكلونشمون. باهي هي كانت في الزيرو وتوا باش نخدموها في الان. دونك شكون اللي يخدمو الاس تعطيها 1 والار باش نعطيوها زيرو. اوتوماتيكمون كانت في الزيرو باش تولي في الان. باهي فرضا هي توا في الان وجيت انا هذايا عطيتو صفر باش يصير. دونك لهنا هذه الحاجة الخاصية عندها سكون ابيل ميموريزاسيون. معناتها ديما elle garde الفالور طونكو هذايا اللي يطفي ما مسيتوش. دونك باش تقعد لهنا في نفس السيتوياسيون باش تقعد في الان. دونك لهنا شنو تتسمى مانتيان ا 1. اوكي باهي دونك هذايا حاولوا باش تركزوا معاه شوية خاطر دي طون زون طون يجي في الباك. وان شاء الله دونك مع الفيديو هذا باش نعطيكم دو كوريكسيون تاع دو زيكزرسيس باك. ربي يوفق الجميع. تلقاو في الفيديو الجاي.